بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. فيلق الشام قوم استهداف الطيران نروح في مطار أبو ظهور. الله أكبر والعزة لله. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر والعزة لله. فيلق الشام يقوم باستهداف طيران نروح في مطار أبو ظهور. الله أكبر والعزة لله. بصاروخ كورنيت في تاريخ 8/9/2014. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله. يا رب يا رب يا رب يا الله يا رب. اللهم سدد رمينا يا الله. اللهم سدد رمينا يا الله. اللهم سدد رمينا يا الله يا رب يا رب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. اللهم أنت يا الله. الله أكبر. الله أكبر والعزة لله. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. انفجار طيارة في مطار أبو ظهور. مطار أبو ظهور بصاروخ كورنيت. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. اشتغال مروحية. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بعد استهدافه بصاروخ كورنيت فيلق الشام. الله أكبر. الله يحميك يا عبد. شوف النيران انشغل، شعر النار من البيوت انشغل. الله أكبر الله أكبر.